Welcome all my dear of the second prep grade. That's week time for science, and today we will complete the revision or the reviews about what we have studied this semester. So now let's start without delaying with a very important question, which is the answer the following problem. Now or today we will practice النهارده ان شاء الله هنتدرب ازاي نحل the problems of temperature or the problems of the difference in temperature between the temperature at a sea surface or the base of a mountain and the temperature of the top of mountain. النهارده هنتدرب على مسائل مهمه جدا وسهله جدا في نفس الوقت، هي مسائل الفرق في الحراره ما بين طبقات الارض والارتفاعات المعينه، زي مثلا فور اكزامبل لو عايز اجيب الحراره عند جبل معين. طيب في المسائل دي اتعودنا عليها او اثناء الدراسه كده قلنا ان في 3 رولز، 3 قوانين بستخدمهم بحل بيهم اي بروبلم من النوعيه دي. طب ال 3 رولز دول لو نفتكرهم مع بعض كده هم ايه؟ كنا قلنا كده 3 رموز مهمين قوي، تي اتش وتي اس واتش، تي اتش وتي اس واتش. طب ايه حكايه تي اتش وتي اس واتش دول؟ نفتكر مع بعض كده، ويمكن دول مش موجودين في الكتب الخارجيه او موجودين بشكل بس مختلف شويه وصعب شويه، فبليز نركز قوي على الطريقه دي، طريقه اسهل كتير قوي وهتريحني كتير جدا في حل مسائل التمبريتشر او مسائل الحراره. طب قلنا ان تي اتش وبكتب تي كابيتال كده واتش جنبها صغننه شويه او سمول، مش سمول حتى كمان، يعني كانها بيسموها سبسكريبت تحت النص يعني. تي اتش هنا معناها انها temperature at sea surface ولا height، اكيد ما دام فيها اتش يبقى temperature at height، يعني الحراره عند جبل معين. فور اكزامبل لو ده جبل وده سطح الارض، هنا هتبقى اسمها تي اتش لكن هنا اسمها تي اس. اوكي، تي اس يعني temperature at sea surface، لكن تي اتش هي temperature at a certain height. طب تي اتش كان ليها رول مهم قوي، بيقول لي بتساوي تي اس minus h by 6.5. طب لو عايز اجيب تي اس اللي هي هنسميها temperature at sea level، وبرضه بكتب تي اس، محدش يكتبها لي كده خالص تي اس كده، لا كده غلط. اوكي، بكتب تي كابيتال واس سبسكريبت تحت النص، اس صغيره قوي زي الكيمياء كده زي الكيمستري. اوكي، طب بتساوي تي اتش بلس باي اتش باي 6.5 براكتس اتش باي 6.5. طب لو عايز اتكلم عن الهايت نفسه اللي هو اتش، الهايت اتش ايكوال، هعمل فراكشن بيساوي تي اس تي اتش ماينس تي اتش اوفر 6.5. يبقى 3 رولز دول او الثلاث قوانين دول هم اللي هستخدمهم عشان احل بيهم اي مساله temperature او اي problem of temperature. تاني ال 3 رولز دول بليز نكتبهم كده بسرعه، او لو حد يعرف يعني يسجل الحلقه ويشوفها على اليوتيوب، لانهم قوانين مهمه جدا ازاي احل بيها اي problem of temperature. نشوف كده اول problem مع بعض بالنسبه لنا بتقول لي ايه. بيقول لي calculate the temperature at the top of mountain، احسب الحراره عند قمه جبل. يبقى احسب الحراره هنا دي مطلوب مني اكتب او احسب تي اتش ولا تي اس؟ ما دام عند قمه الجبل يعني فوق، يبقى اكيد مطلوب مني احسب التي اتش. يبقى تي اتش مش موجوده عندي، هعمل question نقط كده، او بلاش كويشن مارك، في ناس تكتب كويشن مارك فهناخد بالنا يمكن حد يفتكرها ان هي 22 مثلا لو نسي يحط الفول ستوب دي. اوكي، لا الدوتس احسن يعني. طيب if the temperature at sea level، لو الحراره عند السي ليفل عند سطح البحر 10 سلسيوس، يبقى التي اس الحراره اللي عند الارض تحت هي 10 سلسيوس. اوكي، and the height is 4 كيلومتر، والهايت لو اسمه اتش يعني 4 كيلومتر. اوكي، يعني هنا مطلوب مني اجيب تي اتش. طب التي اتش كان ليها رول مهم قوي، نرجع لهم كده من تاني. التي اتش كانت الرول الاول ده بيقول لي انها بتساوي تي اس ماينس وبفتح براكت باي اتش باي 6.5. اوكي، نكتب الرول مع بعض ونشوف هنشتغل ازاي. التي اتش ايكوال تي اس ماينس اتش باي 6.5. تي اتش ايكوال تي اس اللي هي كانت 10 ماينس اتش اللي هي 4 باي 6.5. طب انا عارف برضه ان كله دلوقتي بيشتغل بالكالكوليتر، بس لو في حد كده لسه بيحب يشتغل بدماغه شويه، واحد يقول لي هقول 10 ماينس 4، لا طبعا اتعودنا كده في الماث ان دايما المالتيبلاي از او مالتيبلاي اكسيدز، بيسبق دايما الماينس والبلس، بيسبقهم يعني لازم تعمل قبلهم. يبقى 10 زي ما هي وهقول ماينس واخلص البراكت ده الاول. 4 باي 6.5 ايكوال 26. 10 minus 26 equal كده خلاص بقت اخر ستيب، اخر خطوه بالنسبه لنا، equal negative 16
او ماينس 16. ايه ده، هو ممكن الحراره تطلع بالماينس؟ طبعا ممكن جدا. قدامنا لغايه ماينس 60 في طبقه تروبوسفير، اتس اوكي. يعني لغايه ماينس 60 انت كده في الامان وفي السيف سايد. لو طلعت معاك بالماينس ما تقلقش، هي صح، حراره صح جدا، بس تكون لغايه 60 ماينس 60. لكن لو اقل من كده ماينس 70 او ماينس 80 لا، لازم تشك في المساله، اكيد في حاجه غلط انت عملتها، او يمكن ما طبقتش رول صح، او يمكن ما خدتش بالك من الارقام كويس قوي. اوكي، او يمكن استخدمت الكالكوليتر بشكل خاطئ، يعني استخدمت الاله الحاسبه بشكل مش كويس. يبقى هنا ينفع نيجاتيف 16. نيجاتيف 16 ايه؟ اكيد سيلسيوس. دايما ما تنساش اليونت لانها مهمه جدا بالنسبه لنا في الفيزيكس او في الساينس. يبقى نيجاتيف 16 سيلسيوس دي درجه حراره اكيد بالسيلسيوس. طب ده اكزامبل ازاي نحل مسائل التمبريتشر. طب اكزامبل تاني، مساله تمبريتشر تانيه بيقول لي calculate the temperature at the base of a mountain. احسب الحراره عند سفح الجبل او قاعده الجبل. كلمه بيز عارفين ان هي معناها قاعده او سفح الجبل، يعني لو في جبل تحت خالص على الارض، يعني عايز احسب حراره الجو في المكان ده. and its height او if the height is 6 kilometer and the temperature at its top is 10 Celsius. طيب اوكي نرجع تاني. هو بيقول لي calculate temperature at the base، يعني عايز احسب التي اس، هي اللي مش موجوده عندي. طب ليه ما قلتش تي اتش؟ لان هو قال لي هنا calculate temperature at the base، احسب حراره عند سفح الجبل، يبقى تي اس. حتى اس بتيجي دايما بكلمه سي سيرفيس، سي ليفل اند سو اون. اوكي، يبقى اس هي اللي تحت. if the height is 6 kilometer، الهايت كان 6 kilometer. اوكي، and temperature is 10 Celsius، والtemperature at the top يعني كانها كده تي اتش كانت 10 سيلسيوس. اوكي، طب هستخدم اي رول هنا. انا عايز تي اس، نرجع كده للرول من تاني، كان لسه كانت كاتبينها من شويه. انا عايز تي اس، يبقى هستخدم الرول التاني او الرول اللي في النص هنا. تي اس ايكوال تي اتش بلس اتش براكت طبعا الاول اتش باي 6.5، يبقى الرول ده انا محتاج هنا احسب التي اس. طب نرجع كده، احنا عملنا الجيفن خلاص، صفينا المساله. هكتب التي اس ايكوال تي اتش بلس بفتح براكت اتش باي 6.5. طيب تي اتش بكام؟ تي اتش كانت 10 بلس اتش كانت 6، فطبعا في براكت مهم قوي باي 6.5. طيب ايكوال، لازم برضو اخلص البراكت الاول. 6 باي 6.5 equal 6 باي 6 36، so 6 باي 5 يديني 3، يبقى 39 plus 39. So it will be, oh it's very hot this day, 49 Celsius. yeah ده يوم صعب قوي. الحرارة في اليوم دوت عند سطح الجبل في المكان ده 49 Celsius، 49 درجة مئوية. It's very very hot. It's a very hot sunny day او summer day، يعني يوم مشمس جدا جدا ويوم حار جدا في الصيف. طبعا ده اللي بيوضح لي كمان اليوم ده هيكون صيف ولا شتاء، يعني ممكن عن طريق البروبلم دي نقدر نعرف الجو في المكان ده او في الوقت ده هيكون وات سيزون، ايه هو الفصل اللي موجود في الوقت ده. طيب بروبلم تانية اكيد هي النوع الثالث بقى، اكيد طبعا الطلبه اللي مركزين معايا بيقول لي اكيد البروبلم الجايه هحسب الهايت. احنا كده حسبنا في اول بروبلم temperature at height، البروبلم الثانيه كانت temperature at sea level. المساله الثالثه هحسب الهايت نفسه او الارتفاع. طب نشوف المساله كانت بتقول لي كده، بيقول لي calculate the height of a mountain، احسب ارتفاع الجبل. if the temperature at its base is 25 Celsius and at its top is negative 14 Celsius. طيب برضه عشان نحل اي بروبلم نصيحه بقولها لكل الفرق تقريبا، سواء كانت برايمري 6 او بريب 1 او حتى بريب 2 او بريب 3، لازم احل بطريقه جي ال اس. جي ال اس يعني ايه؟ جيفن انك بتصفي المساله، بتعملها فلتريشن، تشوف انت عندك ايه بالظبط. ال يعني اللو، القانون اللي هستخدمه طبعا يكون قانون مناسب للبروبلم ديت. اس يعني سوليوشن، تبدا تحل المساله بشكل مبسط وبشكل صح جدا لو انت قريت المساله كويس قوي وطلعت الجيفن بشكل كويس قوي. طيب بيقول لي كالكوليت ذا هايت، يعني عايز احسب الهايت. اوكي، هايت ما اعرفش كام. if temperature at its base is 25 Celsius، temperature at base يعني تي اس equal 25. طب ليه قلت هنا تي اس؟ لان بقول temperature at base and at its top temperature at the top يعني تي اتش. الحراره عند قمه الجبل نيجاتيف 14. ناخد بالنا برضه طلبه كتير قوي يمكن بيتلخبطوا في حكايه نيجاتيف دي، هو لازم اكتبها؟ طبعا هو قال ان هي نيجاتيف 14، ما اقدرش اغيرها، ما اقدرش اقول 14 بس. اوكي، نيجاتيف 14. هنا عايز هايت، اوكي اتس اوكي، هايت ايكوال
كان ليها رول برضو مهم جدا نطلعه كده عشان ما ننساهوش. ايه الرول الخاص بالهايت؟ هو ده equal TS minus TH over 6.5. ده الرول الثالث او الرول اللي بستخدمه لحساب الهايت. طب نرجع البروبلم من تاني. height equal TS minus TH over 6.5. It will be 25 minus negative 14. ناخد بالنا هنا في minus في negative كمان. اوكي over 6.5. So it will be 25 minus negative 14 يبقى هتكون 39. 39 over 6.5 it will be 6 وات. انا هنا بجيب هايت يبقى ناخد بالنا ما بقولش 6 سلسيوس، لا 6 كيلومتر. 6 كيلومتر 6 كيلومتر او 6 كيلومتر. اوكي طب كده اتعرفنا او اتعرضنا للثلاث انواع او ال 3 examples of problems of temperature or calculated temperature at sea level. كان calculated temperature at height, calculate the height نفسه، ازاي احسب الهايت. وقلنا عشان نحل اي مسألة height او temperature at sea level او اي مسألة حرارة عموما انا عندي 3 rules، 3 قوانين بستخدمهم بشكل بسيط جدا، بشكل سهل جدا لو انت بس عرفت تطلع الجيفن الموجوده في المساله. الموضوع كله يعني المفتاح الحل في البروبلم ديت هو انك ازاي تطلع الجيفن الموجوده في المساله دي. طب ندرب على سؤال تاني عارفين كويس قوي هو right scientific term، والسؤال ده قلت اكتر من مره واكتر من نصيحه فيه. please read the question carefully till the end word especially خصوصا the first word or the first words. اول كلمه او اول كلمتين مهمين جدا لان هم بالنسبه لي بيكونوا الكي وورد او مفتاح الحل. طيب example بيقول لي كده continuous decrease in the number of living organism without compensation until all die out. يعني ايه continuous decrease؟ نقص مستمر في عدد معين من كائن حي معين لغايه ما الكائن ده بيحصل له die out، انقراض، يعني بيموت تمام. طيب تاني نشوف السؤال مع بعض. بيقول لي continuous decrease in the number of living organism until all members die out. اكيد هيكون الاجابه extinction، الانقراض. ما دام لقيت كلمه die out معناها ينقرض، يعني الكائن ده هيموت، كل الاعضاء الموجوده فيه او كل اعداد الكائن ده هتختفي تماما من الكره الارضيه. ده بيحصل او ده بنسميه انقراض او extinction يعني انقراض. طبعا زي ما حصل للماموث والديناصور والكواجا والدودو بيرد والبالد ايجل، او بالد ايجل لسه يمكن endangered يعني مهدد بالانقراض، لكن طريقه للانقراض للاسف الشديد بسبب انه feed on poisonous fish، بيتغذى على الاسماك السامه. طب تاني continuous decrease without compensation of a living organism or of a certain species without compensating till all the members die out it will be extinction او الانقراض. example تاني كان بيقول لي a liquid metal acts as a heat conductor. طبعا ده اكيد هيكون صوديوم. طب the traces or remains of all living organism which are preserved in the sedimentary rocks. traces and remains of all the living organism. traces هنا معناها اثار و remains معناها بقايا of all the living organism which are preserved in the sedimentary rocks. اكيد ده هيكون فوسلز، الحفريات. ودرسنا درس مهم قوي عنها في يونت 3 وعرفنا ايه انواع الفوسلز وايه اهميتها، وكان موضوع انترستنج جدا، شيق جدا جدا. The traces and remains of living organisms which are preserved in the sedimentary rocks it will be the fossils، الحفريات. The kind of bond which binds oxygen atom with hydrogen atom in water molecule. السؤال ده انا بقول فعلا هو سؤال confusing شويه، سؤال بيحير شويه الطلبه. البوند اللي بتوصل ما بين الاكسجين والهيدروجين في الووتر موليكيول. طب نشوف كده مع بعض يعني رسمه مهمه قوي توضح لي ازاي احل السؤال ده. احنا عارفين ان الووتر موليكيول بيتكون من 2 هيدروجين اتوم و1 اكسجين اتوم، يعني H و O و H. نرسم مع بعض كده ونشوف ازاي نحدد البوند الموجوده جوه الووتر. طب لو في ووتر موليكيول تاني H بليز نرسم مع بعض HOH. اوكي طب البوند دي اللي ما بين ال H وال O اسمها سنجل كوفالنت بوند، ودي برضو زيها سنجل كوفالنت بوند، سنجل كوفالنت بوند، سنجل كوفالنت بوند. طب ليه سميتهم سنجل كوفالنت او كوفالنت بوند؟ لانها بتربط ما بين الهيدروجين والاكسجين في نفس الموليكيول، ده موليكيول واحد بس كده.
وده موليكيول واحد بس برضه. طب لو في بوند بتربط ما بين الاكسجين ده والهيدروجين ده، هتلاقيهم بشكل مختلف شويه على شكل نقط مثلا. اوكي، دي هنسميها هيدروجين بوند. طب واحد يقول لي يا مستر ما هي نفس البوند تقريبا، هنا اتش او وهنا اتش او. لا، هنا اتش او في نفس الموليكيول، لكن هنا اتش من موليكيول و من موليكيول تاني خالص، من جزيء تاني خالص. عشان كده هنسميها هيدروجين بوند. طب ليه؟ اصل الاكسجين عنده الكترونيجاتيفيتي اعلى شويه من الهيدروجين، فبقينا اتراكت الكترون لهنا. طب في الحاله دي لما يطلب مني البوند، انا ركز على كلمه واحده بس، كلمه موليكيول. كلمه ايه؟ موليكيول. لو قال لي موليكيول واحد بس زي السؤال ده، البوند اللي ما بين الاكسجين والهيدروجين في الووتر موليكيول، يبقى اكيد سنجل كوفالنت بوند. طب لو طلب مني البوند اللي ما بين الووتر موليكيولز، ووتر موليكيولز زي كده، زي البوند دي اللي هنسميها هيدروجين بوند. عشان كده نرجع السؤال من تاني نشوف كده ايه اجابته. بيقول لي the kind of bond which binds oxygen atom with hydrogen atom it will be the single covalent bond. السؤال من تاني مع بعض بليز. the kind of bond which binds oxygen atom with hydrogen atom in water molecule. بص هنا بقول ايه؟ بقول water molecule، جزيء واحد بس، جزيء ميه واحد بس، مش molecules. يبقى اكيد بتكلم عن single covalent bond. single covalent bond. The weight of air column of an atmosphere height on a unit area. The weight of an air column of an atmospheric height on a unit area. طبعا ده تعريف مهم جدا للاتموسفيريك بريشر، الضغط الجوي، هو وزن عمود الهواء اللي مساحته تقريبا هي وحده المساحه او يونت اريا، يعني 1 سنتيمتر سكوير او 1 متر سكوير. وزن الهواء اللي فوقينا هو ده الضغط الجوي. طب واحد يقول لي انا مش حاسس ان في ضغط جوي. هو ربنا من رحمته بينا حطينا في كوكب الارض، الضغط الجوي هنا مناسب جدا، مش حاسين بيه خالص تقريبا، لكن اوريدي في ضغط جوي فعلا، لان هو وزن عمود الهواء اللي فوقيه هو ده الضغط الجوي. The weight of air column of an atmospheric height on a unit area, it will be atmospheric pressure. A phenomenon that occurs due to the increase in the percentage of carbon dioxide gas that leads to increase in the planet Earth's temperature. ظاهرة بتحصل بسبب ان ال CO2 gas بيزيد. طب وده بيؤدي الى ان كوكب الارض حرارته كلها بتزيد، اللي بنسميها global warming او احتباس حراري. global warming، احتباس حراري. It's a phenomenon that occurs due to increase in the percentage of carbon dioxide gas that leads to an increase in the planet Earth's temperature. The descending arrangement of elements according to their chemical activity. The descending arrangement of elements according to their chemical activity, it will be the chemical activity series، او بنسميها كده سلسله النشاط الكيميائي، اللي بتعرفني كان مين الاليمنت اللي اقوى في الميتالز واللي بيعمل replacement in their salt solution. مين الاليمنت الاقوى اللي بيعمل احلال للعناصر اللي بعده. The descending of arrangement of elements according to their chemical activity, it will be chemical activity series. A unit used for measuring the ozone degree. يونت بقيس بيها درجة تآكل الأوزون أو درجة وجود الأوزون معانا، هي اسمها دوبسون، وده اسم الساينتست اللي عمل الوحدة ديت، وعشان كده عشان نكرمه قلنا هنستخدم اسمه كيونت لل measuring the ozone degree. It will be the Dobson unit. The hottest atmospheric layer، أكثر طبقة حرارة في الغلاف الجوي. احنا عارفين الغلاف الجوي فيه 4 layers هما troposphere، stratosphere، mesosphere، thermosphere. مين أكتر طبقة فيهم أحر طبقة؟ هي thermosphere. طب لو قلت the coldest layer، أبرد طبقة، هي mesosphere. طب بالنسبه للتروب والستراتو الحراره فيهم مش ثابته، هي بتتغير بتغير الالتيتيود او الارتفاع، عشان كده ما اقدرش اقول عليهم هوتست او كولدست. لكن الهوتست لاير هي ثيرموسفير، والكولدست لاير هي ابرد طبقه هي ميزوسفير. طب سؤال تاني كان بيقول لي The vertical column in Mendeleev's table. The vertical columns in Mendeleev's table. العمود الرأسي في جدول مندليف سميناه جروب. طب لو قلت horizontal row، الصف الرأسي الأفقي سوري، the horizontal row، سؤال تاني يعني هيكون أكيد period. The vertical column أكيد هيكون جروب، لكن horizontal row أكيد هيكون period. Another question.
The ability of the atom in covalent molecule to attract the chemical bond electrons to it. لسه كنا بنتكلم عنه حالا في موضوع جزيئات الميه. مين هي قدره الاتوم او ان الاتوم عندها قدره تجذب الكترون ناحيتها؟ ده بنسميه electronegativity. واتفقنا ان الاكسجين عنده electronegativity اكتر كتير من الهيدروجين. electronegativity. Give an example for. سؤال برضه مهم جدا ومميز جدا. بيقول لي ادي مثل. هنا مش give reason. وانا عارف ان احنا عندنا حساسيه قوي من كلمه give او give reason ودايما بنخاف منها، لكن الموضوع محتاج تدريب شويه. هنا مش give reason خالص، ما نقلقش. هنا بيقول لي give an example for. ادي مثل. simple ecosystem. simple ecosystem يعني نظام بيئي بسيط. اكيد هيكون desert الصحراء. طب ليه simple او ليه بسيط؟ لان اوريدي هي فيها a little number of living organisms، كائنات حية مش كتير شوية. طب لو قلت complicated ecosystem نظام بيئي معقد شوية، أكيد هيكون forest الغابة. forest الغابة أكيد هتكون complicated ecosystem already contains a large number of living organisms or a large number of species، يعني في عدد كبير جدا من الحيوانات فبنسميها complicated ecosystem او complex ecosystem، يعني نظام بيئي معقد. هنا معقد مش معناه ان هو صعب، لا معقد ان هو عنده فود تشينز كتيره جدا، علاقات غذائيه كتيره قوي او سلاسل غذائيه كتيره جدا، وعنده عدد كبير جدا من الحيوانات او من الانواع او من الفصائل الحيه. اكزامبل تاني ميتالايد. ميتالايد قلنا ان هم السيمي ميتال او السيمي كوندكتورز، اشباه الموصلات او اشباه الفلزات، ودرسنا اكتر من اكزامبل ليهم زي السيليكون او البورون مثلا. اكزامبل تاني او جيف ان اكزامبل ان اسيديك اوكسايد، عايز اكسيد حمضي. اتفقنا اسيديك يبقى لازم يبدا بنون ميتال زي كربون دايوكسيد زي سلفر اوكسايد نيتروجين اوكسايد، لازم ابدا بنون ميتال مع اوكسايد. اوكي، كربون دايوكسيد او سلفر اوكسايد او نيتروجين اوكسايد. A water pollutant causes damage of brain cells. ملوث بيلوث الميه او ماده بتلوث الميه وبتسبب damage of brain cells، تلف او تدمير لخلايا المخ. طبعا ده اكيد lead او lead compounds، مركبات الرصاص عارفين كويس قوي ان هي موجوده في البنزين، ودي للاسف الشديد بتسبب damage of brain cells، تلف لخلايا المخ. Substance that has bad effect on ozone layer، مادة عندها تأثير سيء جدا على الأوزون أو مادة بتسبب تدمير الأوزون. ممكن هنا أكتر من إجابة CFCs أو هالونز أو ميثايل برومايد أو حتى كمان نيتروجين أوكسايد، بس طبعا CFCs أو كلوروفلوروكربون كومباوند هي أكتر أو الأكثر شهرة، اللي منها كمان الفيريوم، ده بيسبب أوزون لاير إرجوجن، تآكل طبقة الأوزون. An extinct animal from old age، عايز حيوان منقرض بس من العصور القديمه. هنا حدد لي، طب ينفع اقول كواجا مثلا او ديدو بيرد؟ لا طبعا غلط. هنا انا عايز old age. old age يبقى ديناصور وماموس. ديناصور وماموس. An extinct animal from old age it will be dinosaur and mammoth. extinct animal from recent age، حيوان منقرض من عصور حديثه، يبقى هنا فعلا هيكون دودو بيرد او كواجا. دودو بيرد او كواجا دول extinct animal from recent age، من عصور حديثة. an endangered plant، يعني حيوان او سوري اسف نبات. هنا بيقول لي endangered plant، نبات مهدد بالانقراض، اكيد هيكون papyrus plant او نبات البردي. endangered plant it will be papyrus plant او نبات البردي. an endangered animal، حيوان مهدد بالانقراض. هنا بيقول لي حيوان بس مهدد بالانقراض panda bear. panda bear او حتى bald eagle، الاثنين برضو already they are the same right، الاثنين صح. panda bear لانه endangered animal او حتى bald eagle النسر الاصلع او النسر الاقرع، وقلنا ان سميناه كده لانه عنده feather او white feather around his head، ريش ابيض حوالين راسه، فده بيسبب ان الشخص بيشوفه من بعيد بحيث ان هو بالد، ان هو اقرع ملوش ريش على شعر، لا هو عنده ريش عند دماغه او عند راسه، لكن هو اوريدي وايت، فمن بعيد يبان ان هو it looks like يعني كانه يبدو كده بالد. give reason for، سؤال تاني مهم جدا وقلنا محتاج تدريب قوي قوي، وبنحب اول طالب الكرييتيف اللي بيكتب الاجابه from his own mind، من يعني تفكيره هو الشخصي او من مخه هو او اجابته هو الشخصيه، مش استنباط محفوظه جاهزه. example بيقول لي
The lower part of stratosphere الجزء السفلي من الستراتوسفير is suitable for flying plane مناسب جدا للطيران. يعني الطبقة اللي بيحبوا أول الطيارين يطيروا فيها هي طبقة stratosphere. طب ليه تحديدا؟ لأن اوريدي الطبقة ديت free from هي خالية من disturbance أو air disturbance، وكمان الهواء فيها بيتحرك بشكل horizontally يعني ما بيعملش مطبات هوائية. يبقى because it's free from air disturbance and air moves horizontally in this layer. Because it's free from air disturbance and air moves horizontally in this layer. Halogens exist in chemical compounds and not individually in nature. الهالوجين دايما موجودة في شكل عناصر كيميائية وما بتكونش موجودة أبدا في شكل individual أو شكل free atom يعني ذرات حرة. ليه دايما الهالوجين بتكون دايما molecules أو chemical compound أو compound molecule؟ يعني مثلا F2CL2 PR2I2 وهكذا. ليه الهالوجين دايما كلها كده موجوده في شكل كومباوند؟ طب نفتكر مع بعض مين هم الهالوجين. كان موجود الفلوراين F2، كلوراين CL2، برومين PR2 ايودين. طب ينفع الاقي الفلوراين كده اف واحده بس يعني اتوم واحده؟ لا مش موجود كده في الطبيعه خالص. طب الكلوراين برضو لا مش موجود كده، هو اوريدي كلهم موجودين في شكل داي اتوميك موليكيول كومباوند يعني كل اتنين مع بعض. طب ليه؟ لان عندهم very chemical activity. يبقى السؤال ده هقول له كده because halogens are very active elements so they are found in diatomic molecule. هم موجودين في شكل diatomic molecule ثنائي الذره لان هم very active. بالظبط كده شبهناها قبل كده بشخص سوشيال قوي، شخص اجتماعي جدا، دايما يكونش قاعد لوحده، دايما قاعد مع اصحاب او ليه اصحاب كتير او ليه more friends او a large number of friends، عنده اصدقاء كتير جدا. طب ليه؟ هو اجتماعي. بالظبط المجموعه دي الهالوجين اجتماعيه جدا بس بشكل كيميائي بقى، فدايما كده كل اتنين مع بعض، مفيش اتوم وحدها او لوحدها ابدا او اتوم بشكل كده فري اتوم او ذره حره مفرده بشكل لوحدها، لا دايما كل اتنين اتوم مع بعض لان هم very active molecule او very active element. الهالوجين they are very active element that are found in nature in molecules of compound because they are very active element. سؤال تاني بيقول لي كوبالت 60. كوبالت 60 هو عنصر مشع is used in food preservation بيستخدم في حفظ الغذاء. طب ايه علاقة الكوبالت 60 بالفود preservation؟ الكوبالت 60 is used in food preservation because it produces gamma rays. هو بينتج او بيخرج اشعه اسمها جاما ريز، اشعه جاما، ودي بتعمل حاجه مهمه جدا that prevent microbes reproduction بتمنع نمو الميكروبات. because cobalt 60 produces gamma rays بينتج جاما ريز that prevents microbes reproduction بيمنع نمو الميكروبات. again cobalt 60 is used in food preservation because cobalt 60 produces gamma rays that prevents microbes reproduction. Sodium and potassium are kept under kerosene surface. الصوديوم والبوتاسيوم دايما بيحفظوا تحت سطح الكيروزين. طب ليه؟ لان هم very active element او very active metal، مجرد بس ما بيتعرضوا للهواء فبيحصل رياكشن بينهم وبين الهواء او بين الواتر فيبور في الهواء H2O، وده بينتج هيدروجين جاز وده ممكن يعمل انفجار. طب نعمل ايه عشان نحل المشكله ديت؟ to prevent reaction with wet air because they are very active metal. يبقى ليه دايما بحط صوديوم وبوتاسيوم تحت الكيروزين؟ to prevent reaction with wet air because they are very active metal. The last question today آخر سؤال بيقول لي elements of the same group have similar properties. السؤال ده قلنا أكتر من حلقة قبل كده. ليه عناصر أي مجموعة دايما عندها نفس الخواص أو خواص متشابهة يعني because they have the same number of electrons in the outermost energy level. because they have the same number of electrons in the outermost energy level. So I'm afraid, my dear pupils or my dear friends, by this question we have reached the end of our episode today. So I promise you to meet again next Wednesday, inshallah, to complete what we have studied about about this semester and complete our reviews about science syllabus this semester. Now, thank you and goodbye. To meet again. Thank you and goodbye.